حبسوا حبسوا لهنا. شكون انت؟ مكتوبك. مكتوبي؟ من اليوم ما كاش اللي يزيد يبيع وما كاش اللي يزيد يشري. الراج ديالكم يحبس والحومه تنقى. زمان كان طرف حديث يبان لنا حاجة كبيرة. ما جاتناش بالساهل. على بالي، على هذيك اللي حبيتك تشوف كلش قبل ما نسربسو. لحقنا للصح خو. جابي ربي فتنا الصح كاع. أنا من اليوم عرفت بلي اللي ماشي دمك ما يقدرش يكون خوك. شاركت معني خو. تلعبهاش نية. هاي جماعة، هاي وين نروح؟ أنا برا برا. أنا ماشي نية يا خو. أنا حاب نسمعها من فمك برك. أما أنا نقولها لك. عندي 3 سنين وأنا نشوف بلي business ماهوش normal. سلعة ناقصة، دراهم ناقصين. سلعة ناقصة وتقول لي بلي مسيزية، تحشمش. بعت كوكايين وكاشيات كيما قال راسك ما قلت والو. رحت شفت مرتي وكومبلوتيت مور ظهري وما قلت والو. فهمت دوك علاش راني هنا؟ باش تهضر معايا من الفوق تبان حاجة كبيرة يا. تحسسني بالميزيريا اللي عشتوها انت وفاميلتك. تلعبها مليح وانت معمر غمال من الداخل. اليتيم اللي رجعتوه خديم. هادي فهمتها. عمري ما ديباسيت les limites اللي درتهم لي تا ويماك. اسمح لنا كيما خليناك في دار اليتامى. اسمح لنا. وقيلا حقرناك. بلا بيا اليوم راك طلاب. الدين تاعك تموت ما تخلصوش. اش على ما قلتوليش في ارجي حتى نجو لهنا علاه؟ باليوم ما راك خويا ماني خوك، ما تعرفني ما نعرفك. نبيع كلش ندي حقي مرتي وبنتي. الزبل هذا نخليهولك. وكي تولي معلم كبير والناس يخافوك، هذاك النهار باك تنسى شحال كنت صغير هاد اليوم. صغروني المحاين تاع على بالك. كان عشت بلا ماليك تفهم. تزيد شوية تغيظني على بالك. كنت حاب تكذب كذب على الاخرين، ما تكذبش عليا، انا نعرف الحكاية. الدار نتا حركتها عمر. تا ماشي واحد اخر. تا تقولي واش كنت تحس كي خاوتك كانوا يعيطوا محروقين؟ انا يما كنت نحبها اكثر من روحي. لو كان عرفت هكذا نهار ضربوك بالموس نخليك تموت. سيدي احمد، سيدي احمد وش بيك؟ سيدي احمد هاي توجع فيا. سيدي احمد بعد خل ما تموت بيني وبينه. اللي مستوي ندم على النهار اللي زاد فيه. تخدع تخدع سيدي احمد. انت هذا ماشي خدمتي، هذا انت. لا انت لا هو، انا. جاك شباب. على بالي. بنتي ما ديريش الغلطة اللي دارتها يماك، الزوالي ماشي مليح. ماشي زوالي يما، دارهم بزاف مرفهين. هذا طماع ولا حب يجربك؟ يجرب ولا ما يجربش، انا نرجع لعقله. واللي قبل انت لعقلك ومن بعد سهل. وش بك يما؟ والو يا بنتي، فكرت هذوك الايامات السنين اللي كنا عايشين في دار وحده، ملمومين على طابله وحده، نضحكوا وفرحانين. تخافي شي ما يولوا دوك الايامات. الوقت يتقدم يا بنتي، عمره ما يولي اللور. ليك يما شوفي يا بنتي، ولا كش مصرالي بالك يتميكش واحد. ما وش بيك؟ علاش كي تهضري هكا؟ بعيد الشر. قيلا جا الوقت يا بنتي اللي نخلصوا واش درنا. تهلاي في روحك. يا رحمن الرحيم يا رب يا رب العالمين يا رب اجعل خير يا رب يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا كريم يا رب العالمين يا رب وسع لنا الخواطر ان شاء الله يا رب ورزقنا الهنا والصحة يا رحمن الرحيم يا رب واجعل خير ان شاء الله. اللهم صرف البلاء والمصايب عليا وعلى اولادي وزوجتي ان شاء الله يا رب العالمين. يا رب اصلح لنا امورنا ان شاء الله. يا رب اصلح لي اولادي ان شاء الله واصلح لي زوجتي يا رحمن الرحيم. امين الحمد لله رب العالمين. مازالك سهران وليدي؟ رحت رقدت وغدوة ربي يفرج. سبحان، مانيش مقلق على الخدمة يما، الحمد لله كاين دراهم. أنا ما تجيش تسكني معايا يما. ومهدي خوك نخليه وحده. اختك زهرة قريب تزوج ان شاء الله، الحمد لله طاحت في عريس لاباس بيه، وانا ما نخليش مهدي وحده، وتعرف ما يقدرش يعيش معاك انت. دريس، عمري ما شفتك تبكي وليدي. وش صرا؟ وش كاين؟ مهدي كاش ما بيه؟ مهدي كاش ما بيه؟ قول لي وليدي. دريس، مهدي كاش ما بيه؟ مهدي وليدي كاش ما بيه؟ لا لا. عظم الله أجركم. بارك الله فيك. أنا بالي ماشي وقتها، بصح لازم نهضر معاك. واش كاين؟ انت حايب تناسبني، وانا باش نقبل لازم نشوف بلي تبدلت ووليت طريق صواب. نوح، همي يكفيني. قولي واش كاين. الطفلة هي قابلة، باباها قابل، بصح إذا ما قبلوش خاوتها ما تقدرش، وهادشي على بالك بيه. تبعني دريس، دير الخير وتهنى، تربح من زوج جوايا. واش خصك؟ أنا خلاص جبت روحي، علقت العلام، نفتح سيبيرات ونريح. أنا محتاجك تكون معايا، لازم ننقوا الزنقة من الزبل اللي يديروا فيه. ولك حاب تبين سيدي أحمد باللي الصحراء وغلط، لازم نضربوا ال réseau تاعو، لازم نضربوه من التحت باش يريب من الفوق. هما بانين بالخوف والطمع، ساهل باش يطيحوا، بنيان تاع كرتون. شوف معاه، malgré ماكش حابة تدخلها في راسك، بصح انت وخوك تتشابهوا، كي تحبوا ديروا حاجة ديروا كلش باش تقنعوا الناس يمشيو معاكم. كنت فياكم داير الناس هادو كامل عبيد. تبع راك حاب تبدل، بصح لداخلك مازالك فاسد. راك تقنع روحك بلي تبدلت باش تريح برك الضمير تاعك. الوقت هو اللي بدلك موها، نسى روحك شوية. عبك فرصة عليك دركا كمل هداك في البحر يتضايق مع المواج، ينسى بلي الموج كبير عليه، وكل ما يدير والو يطلق روحو بالك يسلك. كيما دار خوك. أنا معايا ربي وهو اللي حيعاونني. خمم ورجع لي دريس. هذاك ماشي وليدي. لا لا، شفتو ماهوش وليدي هذاك. أنا وليدي شباب، حتى خوك ما عرفوش يا بنتي، واللي دفنوه ماشي وليدي، ماشي وليدي. لا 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 يما، ما صح ما يشبهلوش يما. يما ما تقلقيش روحك، شحال من الناس تقلبت بيهم الفلوكه بصح سلكوا وجرنا والد دارهم بناولو حتى القبر. هو كان عايش في l'Europe 6 شهور، ما حبش يعيط غير ليماه باش ما تبداش تبكي وباش ما يوليش يما. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي ماشي وليدي هذاك. لا لا، وليدي ما ماتش. لا لا، وليدي ما ماتش. يما راني حاسه خويا ما ماتش، وصح كان عايش معنا بصح ما كناش نشوفوه بزاف. يا ربي. يما كولي شوية، عندك يومين ما كليتيش. ما ناكلش يا بنتي، ان شاء الله نموت، ان شاء الله نموت. الماكلة ما حش تقتلك ماما، واذا راكي حابة تموتي كاين عفايس خير. انتي مسمومة وجهك شباب بصح قلبك ميت. القلب يمشي بالدم، العقل هو الصح. نسيت بلي انتي حبستي في primaire. دوكا دايرة بلا يتهوس. لا اله الا الله. شنو؟ ما حبيتيش تحشمي، ما حبيتيش تحشمي، ما حبيتيش تحشمي، ما حبيتيش تحشمي، ما حبيتيش. بركي امشي، بركي احشمي. انا au moins ما نكذبش، مهدي مات. علاش؟ بدي تهبليها. سامحيني يا بنتي. على واش؟ على كلش. اسمع، إلا حبيت تخرج حي من هنا il faut que تفهم زوز حوايج. أنت d'abord والو، والثانية تولي تخدم عندي ونحطك تحت جناحي كي بكري. دز معاها. ديرها غير انت حي ما نخدمش معاك. جات تخشن في راسك ها؟ وراك لاعبها. شوف، انا نهضر معاك اليوم ونقول لك تعيا تجي تبوس لي رجليا باه نولي نرضى عليك. شوف، عندي ليك خبر شباب ويفرح. هيا زر فرح. عرفنا الطريق اللي غادي يخرجوا منها، نروحوا تما نقعدوا نبوانتوا لهم. بصح الا ما راهمش مع السلعة ما نقدروش نحكموهم. سيدي احمد دار هادشي باش يبروفي باللي عاودوا لل terrain. déjà هو اللي راح يجيب السلعة. من فمك ربي، هاد الامبراطورية لازم تريب. شوف، ربي دار الشر باش نتعلموا الخير. قلت لك بلي يجي النهار وين نحكموهم كاع. شاف، عيطوا لي appel masqué، هم يقولوا بلي فيلا ملكة القراية كاين كوكايين. شا قلت لك؟ وين يجي النهار وين نحكموهم كاع؟ بصح هذه ماشي عفسه باش يقيسونا على راسنا. لا، راني حاسس بلي هذه هي، بداو يتضربوا. لقنا نخملوهم. أنا معاه في هذه. أنا اللي عيط لي كان sûr من روحه، ما حسيتش بلي يكذب. لو كان نفيقوا كاع الكذابين ما يبقاوش في الدنيا. راح نروح معاكم. وجدوا رواحكم، انا نروح نشوف procureur يعطيني ordre de perquisition. منيح. أنا حابة نحكموهم ومو يتهنوا. أي، انتي ما تبقايش تخدمي ب les sentiments، هنا نجيو نديرو خدمتنا ونروحو. ديريها في راسك. شوفي فيا؟ هذه هي. راني بين يديك. علاش عمر؟ ياك كنت تحوس عليا انا، عمر علاه؟ انتم كنتم متعارقين ودرك راك تخمم عليه؟ هادشي بيناتنا. مع البراني دايما خاوه، ما تدخلش روحك. هذا تخمام قديم قديم. زوالي ما تقطوش الحبس، خاطر ما فيها لا فاميليا لا خاوه. هات لي هذيك العصا. شوف هذه الدايرة هذه الصح راه لداخل، البرا كاع ما يسواش، خاطر النهار اللي تدخل لقبرك ما تدخل اللي فيه وحدك. درك راك تتعذب وانت وحدك، ونهار اللي تذوق الموت تعرف قيمة الحياة. الحياة تاع الذل ما نسحقهاش، عيشها وحدك. راك فرحان بروحك، ها؟ راك مقنع بروحك. شوف درك خوك هذا اللي مشي خوك درك يقول لنا وين راهم دراهم. جيبوه، روح جيبوه. إلا ما يهمكش قول لنا، خاطر يا خوك يا دراهم. سيدي احمد ما تقولوش وين راهم دراهم، إلا عرفوا وين راهم يولي هو يحكم. أنا حط دراهم في ال tunnel تاع مدية، ونخبي بزاف دراهم مول l'usine تاع النجوى في الغابة تاع الرخاية. Les points GPS التليفون تاعي دو كلش، ما تقتلوش برك. بديت تستعقل وتولي للطريق. علاش يا خو؟ هذا الدوه، الدوه. قتلتني يا خو، قتلتني يا خو. زين سيدي لك واش تحب، ما تقتلوش برك. عمر، عمر. لا لا، غادي فين يديك على شتيتو عمر. اقتلني انا، اقتلني انا، علاش تقتل خويا؟ شوف التليفون هذه النعمة يسهل لنا كاع المشاكل. سي شوف عمر، شوف انا الدنيا طوعتها داخل الحبس وطوعتني داخل الحبس. انا درك نروح، الا بغيت تتبعني تبع ولا ارشدنا. اقتلوني! واش اقتلني؟ اقتلني! ما نجيش معاك، ما نجيش معاك، ما نخدمش معاكم. اقتل ديني وتقتلنا. حمد، سنيتك على العشاء ما جيتش. كنت مشغول شوية. ماشي وعدتني تتبدل. ما تبدلش. واش نزيد؟ تبدل غير بالعقل، خلي روحك في الوسط يا وليدي. ما تخافش بابا، درك راني ندير في الخير. مرات تحسب تدير الخير وانت تضر في الناس وفي روحك. روح بالعقل يا وليدي، كون كي العقاب، شوف من البعيد. لو كان قاع نديرو هكذا حاجة ما تبدل. نزوج ريح في الدار، نخمم مع الدراري، ولي كي الناس الميتة اللي ما تتحركش. مرات كي تتحرك يا وليدي ينوض الشر وما لازمش ينوض، وكل فعل عنده رد الفعل. درك راني واجد، نقدر نخلف الضربة أكثر. وعلى غدوة راك جاهز. أنا تكلمت مع باباها وتفاهمنا على كل شيء، قالوا ما يديروش العرس، ولكن لازم نديروا الآلة يا وليدي، لازم نحيوا التقاليد والعوايد. ها؟ أنا ماذا بيا بلا موسيقى، بصح ما نقدرش نكسر كلمتك. شاف غنحط ال mandat d'arrêt. تحب نروحو دوكا ولا نخلو غدوه؟ نروحو دوكا، بالك ياخذوها يديوها يخبوها في جهة واحدة اخرى. خلاص عولتي كي معولة روحي. خوتك نساوني خلاوني ما مش يسقسوا عليا. قعدتي غير انت حبيتي تخلي لي الدار. يما عمر وسيد احمد عندهم شحال من اللي خلاوك، بالك يبرك موح يزيد يروح لك. واش رايك نعاود نولو عند بابا؟ انت تروحي لدار راجلك وانا نروح لعند باباك لديك الدار. هذيك الدار نشتاق لها نتوحشها، عندي فيها ذكريات. بصح درك نقعد فيها ساعتين ثلاثة نتغم. ولفت نعيش في الخير، الميزيرية كرهتها. أنا لو كانت تولي ليا كامل نعيشو كيف كيف. هاني قلت له لدريس ما تحرويتش وين نسكنو، المهم نعيشو كيف كيف. بصح من داك نخاف، وقال أنا كيما انتي نلعبها برك. شحال من مرة نصحتك يا بنتي وقلت لك خمي، أنا ما عندي والو مع داك الطفل دريس وليد فاميليا. خفتك انتي تكرهي المعيشة معاهم بعد. خلاص الفقر ينسيك كلش. صحيح ما ولا غير نحبو. شحال مرة قلت لك كي يدخل الفقر من الباب الحب يهرب من الطاقة. غير ولا كنتي كيما نسا زمان تحملي. هاد الجيل ما يحملش يا بنتي، يحبوا يعيشوا في الخير وانتي أول وحدة. زعما ندم. عيطي لدريس شوفيه ولا عيط لخوك واش غير واش دار معاه. دريس ماهوش يهضر مع سيد احمد، دوك نشوف ال numéro تاع. هاني مساء الخير وليدي. هذه هي دار الملكة القلاي؟ أنا هي. واش كاين؟ شكون نتوما؟ حنا الشرطة. الشرطة؟ عندنا أمر بالتفتيش. أمر بالتفتيش في داري؟ نعم. السنة ما تقدرش تسمح تحتاج ولادي. ما نقدروش مدام، هذا القانون ما نقدروش. قرا لها مراد. واش كاين وليدي؟ قول لي. عندنا معلومات وهذا أمر بالتفتيش. في داري؟ في دارك. واش كاين؟ عندنا عندي بالتفتيش مدام، تفضلي معايا. Positif chef. خير يلا يعطيكم الصحة. يا وليدي هذه خلوها أمانة عندي ماشي ديالك. واش راح ديري؟ يا بنتي شوفي الوجه ربي سترني، سترت ربي، الجيران يشوفوني. شوفي الوجه ربي. ان شاء الله. وين رايحين تدوني؟ استناي استناي وين؟ يا وليدي شوف الوجه ربي. عيط لولادي، عندي زوج ولاد. تليفوناتهم مغلوقين مدام. عيط لبنتي، بنتي فاطمة حنينه عليا. خليتني يا عمر، خليتني يا عمر، فضلتك على ولادي. يا اخي ربيتك يماك وعلاش درت فيا هكذا؟ خليتوني وحدي. سمعتش كلامك يا الخضر، سامحني. بصح عمر مات. بصح انت مازالك عايش. قتلت خويا. ايا كي نهبط من عند الطبيبة نعيط لك. اليوم تباني لا طفله ولا طفل. نقول لك نحب الطفلة نسموها ميار. نقول لك انا نحب طفل نسموه ادم. ادم imagine اللي كتبو ربي مليح. ان شاء الله. انا نشوف ملكه كاش ما تجبد، اما هي اما هما ما عندهم وين يهربوا. واش راح تجبد؟ تهضر على ولادها مشكيتش، وهما ماهمش رايحين يخلوا يماهم. يما عمر ماشي وليدها، تقدر تجبدو. المهم حضرات مبروك علينا، راك قريب تهنينا منهم. دوكا احبط الطبيبة راهي تسنى فيها. يبارك فيك. وراح تكون طفله. طفل. طفله. هيا. مش فايق عليها طفله. طفل. طفله. ايه ارواح ارواح، اعطيني وحده نجي. ها 5000. يا انت لازم تخلصي، مش انا لازم نخلص. انت حقار. مش نحقر فيك، انا نعلم فيك بلي الدنيا جاية هكا. جيب. روح امشي امشي امشي، روح امشي امشي روح. هاي سنيني ليك وزيد تحقر في دراري صغار. فهمنا ولدك تاع المرة اللي فاتت. مليون نزيد نلقاو نعطي دور هنا. اطلق. حياة تونس كله فيها تسمع. اطلق. اطلق اطلق. رؤيا ارواحي بنتي. السلام عليكم. شنو خصك خو؟ كاس ما ماذا بك. وين تخرج الطريق هذه؟ خرج ل Alger خو. وينك رايح انت؟ Alger. Alger راه غير هنايا برك في ال virage تلقى trolley يديك Alger. صحيح. صح اخو. غلقي الباب، وغلقي الباب، وغلقي الباب. تليفون طفيه. شكون انت؟ لوتشي ويعيطوا لي الجن. عندي contrat عليك باش نقتلك، بصح انا حنمشي معاك راجل، ما نحش نقتلك، راح نفتح لك يدك ونعيط les pompiers، وإذا جاو بكري هاكي سلكتي، وإذا ما جاوش الله غالب. عندي bébé. إن شاء الله يسلك. عندي bébé يعيشك، يعيشك خويا. ما تخافيش. عندي bébé. بلا عقل بلا عقل. ما تخافيش ما تخافيش ما تخافيش. من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما أنذر آباؤهم في. اسمح لي الحاج. شكون انت يا وليدي؟ تعرفني؟ أنا لوتشي يعيطوا لي الجن. اسمح لي الحاج. وعلاش نسمح لك يا وليدي؟ ما درت لي والو. اسمح لي على واش انا حندير. انسان يا وليدي يدي غير اللي كتبه له ربي. اسمح لي يا ماما. هاي روحي قولي لماما كانت سمانه ترحلو. لقيت واحد مول اخر خلى لي دارو قسما نطمو شوية دراهم ونكري لكم. مليحة؟ ماما ما تحبش. ما تخافيش، هاد الايامات نجي انا والشيخ بابا نقنعوها. لازم تقراي مليح، وباش تقراي مليح لازم كي ترقدي ما يسيرش الماء فوق راسك. ياك بنتي؟ هيا روحي. الو. oui لودميلة. oui كيما تفاهمنا عشية نجو ان شاء الله. انا والد الدنيا ودي الحومه كاع راهي تسنى، بابا جاب الالي اليوم راح تتخلط. لودميلة خلينا مع هاد المشاكل والالي، قلت لك ما لها موسيقى. حابة نبطل دركا؟ لا لا خا واش تبطل؟ بعدا حاجة خفيفة برك. تعرف بابا يموت على عمر وخواتاتي اللي تزوجوا كامل خرجوا بالغنى تاع عمر. يا سيدي غنية واحدة برك تعيش في خاطري. معليش ديروها قبل ما نجي. اي خلاص نوت عليك. وانتي على روحك. صح. هيا حجوت رايح، حجوت حجوت رايح la ville. ازرب صاحبي ازرب. هيا حجوت تروح صاحبي. شكون هذا؟ ما يروحش. démarrer démarrer ال chauffeur. ما يروحش صاحبي. روح طربوا باباك. وش بيه؟ وش كاين؟ وش كاين؟ ابا بابا بابا، واش كاين؟ اليوم لهنا يا ناس هنونا، بعد ما تهنونا روحوا خلونا. راكي بزاف شابة. تاني شباب راكي بزاف شابة. واش بنتي مازال ما جاوش الوقت؟ عيطي لهم عيطي لهم، الناس راهم يستناو. تليفوني نجيبهولك؟ صح. يا هيا بنتي دوك تروح علينا الطيارة. كامل هادو ميا، جيبي غير poil bleu. ما حبيتش نخليهم هنا، ما نلقاوش كيما هادوما. كي نوصلو نشيلك ما خير بنتي. ما حبيتش نخلي chambre تي هنا. انا وصيتهم دوك يديروا لك chambre كيما تاعك. وبابا؟ بابا دوك يلحقنا. هيا تعطيني poil bleu. شوف انت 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 bye bye، غدونا عزو الدار. Bye bye. من فضلك مدام راضية بالعروسي. ما تقلقش خويا، رانا معاها وراهي في la réanimation. وين جاي la réanimation؟ تفضل معايا. لطلبك يا رب الحنين، راني من دل عذرا مكين. حبها في حشايا سكين، مكوي كملتيا مكوي كملتيا. يا حبيبة ضويت الجنين وغزال الهمية، أنا يا براني لا من سال عليا. نشكر مرخوفة الحزام ما دامني حي على الدوام. نشرب كيسان من المدام في رضا الهمية في رضا الهمية. بين مسايد قلب الكلام عن شريفة الحسنية، طالب من رب الكلام يرحمه في الدنيا. أنا يا بابا. إما عمر، هذا حس عمر. عمر جيتني وليدي. عمر اني بردانة. جيني حتى واحد. يتوطر ما بين البحور والموجات. راهم جاو، راهم في الطريق. راهم جايين وجيت روحك. مرحبا بهم، كاين حتى الحليب فريشك. ثلاث مرات امتصاص سريع، جربي الفرق للامتصاص الحقيقي. الحفاضة الرائدة رقم 1 في الجزائر. عرض خاص، قارورة إترا ونص 130 دينار فقط. إيزيس متعدد الاستعمالات الجديد قدم لكم هذا البرنامج.